اللي بدا المنتخب النسوي يغيب رسميا عن اولمبياد باريس 2024 بعد عدم تمكن اتحادية المنتخب الاول من تسجيله في التصفيات القاريه. نذكروا انه المرور على التصفيات القارية يكون عن طريق التصفيات في افريقيا طبعا، والمشاركة بعد ذلك في اولمبياد باريس. القرعة سحبت في القاهرة واسم الجزائر غير موجود. كارثة مثل هذه في دول متقدمة ستعصف بكل من رئيس الاتحاديه، اعضاء المكتب الفيدرالي كلهم، لكن نحن نعلم يقينا انها ستمر مرور الكرام في الجزائر. الشيء الغريب والغريب جدا انه ولا واحد تحمل المسؤولية. الامر كان في شهر افريل 2022، كان اخر اجل انذاك لتسجيل منتخبنا الوطني النسوي في التصفيات، وتم جلب فريد بن ستيتي، هذا المدرب الجزائري الذي سبق له العمل في نادي اولمبيك مارسيليا، اولمبيك ليون، وايضا باريس سان جيرمان مع فريقهم النسوي. استقدم باموال باهظه، يقال والعهده على الراوي انها 25 الف يورو يتقاضى هذا المدرب من اجل في الاخير انه لا نسجل منتخبنا الوطني النسوي. وكل اهداف الرجل الذي صرح بها لما جاء راح يبقى يعني يتلقى في راتب لطيلة 2023 وطيلة 2024 دون أي منافسة، وكأن الأمر عادي، وأموال الشعب الجزائري تهدر دون أن يتحرك أي طرف. هكذا عادي في بلادي وكأن شيء لم يحدث. علي بن شيخ، أنا نشوف فيك تتأسف منذ قليل، منذ بدينا نهضروا على هذا الكلام، سواء راك bouche bée سواء والفت. لا، ما عندي ما نقول. ما كنت ورشيد و surtout سمير زاد وضح واش راح نتكلم على هاد la fédération. انا كنت من الاول وانا نقول لك ما نعترفش بها و j'ai mes raisons، هام les raisons باينين. ما نعترفش بهاد la fédération لان اكبر ضعف في التاريخ الجزائري هذه هي نهار خلق ال football. ولكن نقول لهم انا الله يعاونكم، كملوا خدموا، راكم في الطريق الصحيح. على كل حال هذه حاجة مليحه. انا football féminin il faut qu'on les soutienne لان حقروهم، ما داروا لهمش même pas قيمه، حقروهم. هذا هو الحقره هذه. ما تسجلش. يقول لك foot خلينا منهم هكذايا، حقره. كل حاجة عندها بدايه، كيما رجال بداو يلعب football، كيفاش بدا ال football وحال وين لحق ال football. النسوين في اوروبا كي تشوف les femmes يلعبوا les équipes nationales ولا les clubs تشوفهم دوكا تحب تشوفهم يلعبوا لان كاين football. من نهار بداو ما يعرفوش، mais هنا حقره، حقروهم. انا هذا واش نقول، نزيد نقول كلمة بك. حبيت بك نفهم كيفاش ما نقدروش نسجلوا une équipe. مازال ما فهم، هذه حاجة واعرة باش تسجل une équipe؟ bien sûr واعره، فيها تخمام فيها. هاو جا الايميل، جاك ايميل قال لك من 11، قال لك la fédération algérienne ماذا بكم تسجلوا الفريق تاعكم باش يشارك في التصفيات. كيف ما تقدرش تسجل فريقك؟ ما تسجلوش لانني قلت لك من ال début، قلت لك حقروهم. كي نقول لك حقروهم ça veut tout dire. يعني c'est fait exprès ماشي؟ ça veut tout dire. ما نقول لك exprès ولا ماشي نسيان. اللي ينسى يرفد bagage ويروح. ما كاش نسيان في الخدمه، كاش نسيان في الخدمة. كل واحد عنده responsabilité، ولكن هم يكملوا يخدموا parce que شرحتوا كلش عليهم، ما عندي ما نقول. fédération هذه انا نقول لهم الله يعاونكم، ان شاء الله تكملوا حتى ل 2028 ولا كيما راكم كاع la même équipe، ان شاء الله تكملوا في هذه الخدمة هذه. وحنا ما انا personnellement ما نزيدش نطيح عليكم بزاف، شوية برك، هذا ما كان. تكلم انت على المدرب يتوش 25000 اورو، شغل شتكم دهشتوا. انا ليا المدرب هذا تاع نسوين، انا ليا لو كان يلحقوها له حتى 75000 100000 euros parce que il va y avoir du travail. والله يعاونوا، ان شاء الله يلحق يديهم. راكم تتكلموا على حاجة اللي ما نعترفش بها انا، ولكن نقول كلمة واحده. رشيد خويا، toutes les fédérations du monde entier, y compris la FIFA ولا la CAF, c'est les secrétaires généraux qui font le travail. Même dans les ministères, généralement, c'est les SG qui font le travail. ويعسوا ربما même الوزير ربما ينسى حاجة. هما. ماشي يغلط، ينساها، ينجم ينسى، هما يكونوا ينبهوه. هنايا عمارة هذاك الوقت عنده تقولوا مشاكل كذا، حبس l'Algérie éliminée. تما الخط اللي دار، بدات la fédération ما عندها حتى دور، ما تصلحش. من تما بدات ما عندها rien du tout، وهي جاية لليومين هذا ما تصلحش fédération algérienne de football. نقول لكم ما تصلحش، ما تصلحش. ولكن هنا كي نتبعكم واش تهضروا، سيدي عمارة كان perturbé، l'Algérie خسرت مع الكاميرون، devrait pas être perturbé، لان كانوا عنده 6 شهور ولا شحال ملي حكم يا سيدي، perturbé. mais ال SG ولا كاين هذا SG، ما عارف شكون هو هذا، لازم هو اللي ينبه خويا، يقول له كاين هادي، كاين راك سي عمارة راك مدمر، راه بصح نشربوا قهوه، نبردوا شويه، بصح لازم نحكي لك على الخدمه، انا لازم نقول لك واش كاين، ما نعطيك la suite، ممنوع علينا، لان من بعد تزيد طيح عليك. ما كاش. انا نقول لك حاجه، من هذاك النهار رابت la fédération، وملتم واحد ما ينجم يدير خدمته كما يلزم الحال، من هذاك النهار لليومنا ومازال القدام. كاش une fédération محترمه رئيسها يكون قوي، يكون décideur، يكون هو اللي يتحكم في la fédération تاع معنى الكلمه. كي يجي monsieur le président. حنا ما كاش يا ناس، تقوموا لكم، ما كاش fédération، راهي رايبه كايتك. اليوم راكو دهشتوا، انا عباك خطره انتم اللي دهشوني، ماشي صح. انت كي ها النسوين نساوهم، سير يا ليهم هما، سير يا نسوين نسينا. يقول لك هادو، شوف الحقره هنايا، نساوهم. زيد واش من قبل صراو، هم غير يصراو او صاير العجايب à partir. يا ناس تقيموا لكم، شوف شوف يا سيدي، من هذاك الوقت والدعوة هايمه. ما كاش fédération. نقول لك من هذاك الوقت من تيليمينينا y a plus de fédération، c'est terminé. في الجزائر انا ليا ما كانش fédération. كاين fédération محطوطه، قال كاين فلان هنا وفلان، صح، ما كاش. un vrai décideur. ما كاش football algérien. الله راسي، عيب عيب. واش تحب؟ انا ما عندي ما نقول على هذا، الله يسهل عليهم وخلاص. عييت انا من dénoncer وقولوا كذا، مدينا 100 millions de حلول، ما كاش ما كاش. خلاص، الله يسهل عليهم. واش نروحوا نخرجوا لهم العيب ولا؟ الله يسهل عليهم، نقول لهم ربي يعينكم، خدموا، راكم في الطريق الصواب. كولينا ب les académies، دوكا نعاودوا نزيدوا نديروا les académies. نعاودوا les académies واحد اخرين. قال لك les académies. ويا رايحة كيما واحد الوقت حنا في مولوديا، كي كل عام كي يجيو شي ناس يقولوا لهم العام الجاي حنديروا فريق، وسمونا مولوديه العام الجاي. هذو كان اكاديمية العام الجاي. اكاديمية العام الجاي ويا رايحه. والبيان. parce que علاه؟ ما كاش اللي يقابلهم. ما كاش، ما كاش. كاش اللي يقابلهم. ما كاش. والبيان فيه عدد من الاكاديميات اثبتت الامور فشلها. يا جماعه، لم نقدم اي شيء بهذه الاكاديميات اللي البيطون ونخسروا في الاموال تاع الدولة الجزائريه. تعطيني البيان، تشاهدوا اماكن الاكاديميات. هل هذه هي اللي راح تجلب لنا في الاخير؟ نعم، le choix des académies parmi celles déjà existantes. يزيد يقول لك ça existe les académies. والنتائج U20 éliminée، U18 éliminée في العاب البحر الابيض المتوسط، U17 éliminée، كل المنتخبات éliminée. ويعطيك الاسماوات، قال لك à Constantine deux structures، عندنا سيدي بالعباس وحده، اشلف زوج، خميس مليانة وحده، تبسه وحده، et d'autres sites qui restent à visiter. هادو كامل عندنا، الله يبارك، الله يبارك. على بالي والله لما شفت كل هذا البيان حسيت روحي راني في السينيغال، كاننا عندنا اكاديميات تاع السينيغال، هذوك اللي راهم ينجحوا ويحققوا في نتائج، ils ont raflé كامل les titres. صراحة رانا راح ندخلوا في الحيط بطريقه. والله انا شفت نيجيريا الامس، البارح نيجيريا يا جماعة الخير، les U20 في كاس العالم فازوا على الارجنتين. نيجيريا في كاس العالم فازت على الارجنتين في الارجنتين U20. 2-0. 2-0. واليوم لعبوا la Gambie، ايضا كاين غامبيا اليوم راهي في الدور الثمن النهائي. تونس خسرت مع البرازيل، راهي في الدور الثمن النهائي لاقل من 20 سنه. حنا ما رحناش même pas la Coupe d'Afrique، éliminés، même pas ما تكاليفيناش la Coupe d'Afrique. من la Coupe d'Afrique الناس راحت la Coupe du monde. حنا نيجيريا امس فازت على الارجنتين، الارجنتين تاع ماسكيرانو. ماشي. ماسكيرانو مدرب. فازت على الارجنتين. في بلادها. في بلادها. شوف كيفاش تلعب بالنيجيريا. صح، راه بعد علينا تلعب. سنوات ضوئيه. C'est pour ça اللي لازم يزيدوا les académies، يزيدوا، كثروا كثروا منهم بزاف، بصح ça va durer les académies. بعد يزيدوا يروحوا هادو، يجي واحد اخرين، نزيدوا les académies. و la réalité واش؟ هذاك اللي راهي كل حاجة قدامه نيفو، هو يروح يشوف ليه. ولكن هنا المقابل ما كاش اللي يقابل. هم يجيو يحطوا ناس ويبداو يخدموا à leur manière، كل واحد كاش يخدم، والناس تاع كرة القدم لا يشاوروهم، لا يسمعوا لهم، لا يقيموهم. ولكن نقول لهم انا الله يسهل عليكم ومبروك عليكم les académies، وزيدوا كملوا هكذا. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.